لقد جاء في السنة عن النبي بالمنة أن مفتاح الجنة لا إله إلا الله. الله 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 يا مولانا، الله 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 لا إله إلا الله. لقد جاء في الرسول عن النبي الرسول أن خير ما نقول لا إله إلا الله. الله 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 يا مولانا، الله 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 لا إله إلا الله. الله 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 ما لنا مولى سوى الله، ما لنا مولى سوى الله. الله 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 ما لنا مولى سوى الله، ما لنا مولى سوى الله. هذه الدنيا كساعة اجعلي أنا لا طاعة. هذه الدنيا كساعة اجعلي أنا لا طاعة. واشتري خير البضاعة زورة هدي محمد. الله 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 ما لنا مولى سوى الله، ما لنا مولى سوى الله. يفتح الله العوالم لإمام للمكارم. يفتح الله العوالم لإمام للمكارم لجميع الرسل خاتم الحبيب مولاي محمد. الله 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 ما لنا مولى سوى الله، ما لنا مولى سوى الله. الله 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 لا إله إلا الله. الله